هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد شريف أئمة وذو رواية وراوية وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ورد صلى الله عليه وسلم واضعا يدي على الأرض رافعا راسي إلى السماء العالية مرميا بذلك الرفع إلى سودته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت طباعه وسجاياه وبعده عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البرية فأقبل مسلما ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة وقام يدعو بخلوص النية فأشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه ولد صلى الله عليه وسلم لطيفا مفتونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا جميلا مكمولة بكل العناية عيناه